غاشي عنده. السلام عليكم، مرحبا بكم كما عودناكم دائما مع اثاث الغرب الجزائري ولا اثاث القلاليل في العطاف ولا محل ولا اثاث السواري. مرحبا بكم كما عودناكم. دخلنا table basse تاع الباكيطه راهي ب 550، الله يبارك، طابله ما شاء الله وراهي كاينه بال quantité. دخل الموديل هذا فيه les motifs بزاف، فيه فارساتشي، فيه تاع الشهده وفيه تاع الزيكا. خاوتي هاي هنا طابله solide ما شاء الله، la finition ما شاء الله. هاي دخلنا table gigante تاع 350 تاني راهي متوفره، porte-manteau راه 300 mille. ال matelas roulé حاجة شابه، حاجة garantie، راهي زوج ب 900. نعطوكم les prix خاوتي. table gigante راهي متوفرة 350. مرحبا بكم. Les canapés راهم كاين كاع les modèles، les argenteries، les meubles soigneurs، هاهم ليك. هذه راهي promotion 700. عندنا موديل.